تعالوا نعمل مع بعض أطعم بانيه مشوي جوسي وحلو جدًا، جدًا، جدًا من غير فحم ومن غير فرن. أنتم عارفينّي أنا ما باحبش إن أنا أشتغل في أفران خالص، بس قبل ما تكمّلي الفيديو هيعجبِك ما تقلقيش. دوسي لايك واكتبي لي دعوة حلوة. أنا آية فاروق، تعالَ أقول لِك على تتبيلة البانيه اللي أنا باغيّرها، هو أنا هاكدب؟ أنا باغيّر على طول تتبيلة البانيه، بس دي بجد أطعم تتبيلة بانيه هتاكلوها في حياتكم. ده نص كيلو بانيه متقطع مش رفيع ومش تخين زي ما انتوا شايفينه، اللي هو يعتبر الحجم العادي، بس اهم حاجه ان هو ما يقطعلكيش شرايح خفيفه جدا. حط عباره عن 3 معالق من معلقه التوابل ملح، معلقتين فلفل اسود، معلقه من الشطه، معلقه من الخلنجان تعرفينه طبعا انا بحبه، معلقه من توابل الكبسه هي اسمها كده توابل كبسه، معلقه من بهارات الفراخ، معلقه من البابريكا، نص معلقه من الشطه. طبعا دي بمعلقه التوابل، تقدري تزودي توابل زي ما أنتِ عايزة، بس ما تزوّديش الملح عشان توابل الكبسة وتوابل الفراخ بيبقى خالطين معاهم ملح. طب إيه بقى تاني أحُط؟ هو رشّة من ال7 بهارات. حُطّي اللي بيغيّر طعم البانيه، هي معلقة كبيرة أو معلقتين من صوص الباربيكيو بينقل لِك البانيه في حتّة تانية، معلقة من الخل، ومعانا مكون سحري بيحوّل لِك أي أكل لأكل تحفة جدًا، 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 هو دبس الرمان. هتحطّوا عليه معلقتين برضه، قلّبوهم كويس جدًا وسيبوهم ساعة. يعني بصراحة هو ما بيحتاجش إن هو يتحط في التتبيلة أكتر من كده. طبعًا لو قعدتيه في التتبيلة أكتر من كده لازم يكون البانيه تخين، لكن بما إن البانيه عندي متقطّع وسط مش تخين أوي، فخلاص مش محتاج يقعد أكتر من ساعة. هنعمل إيه بقى، هتحطّي معلقة من الزيت أو نُص معلقة، هتحطّي شرايح البانيه مش هتاخد منِّك 3، 4 دقايق على نار وسط، قلّبيها الناحية التانية، هتشمي ريحة فظيعة. بجد تتبيلة البانيه دي مش طبيعية، شكل البانيه مش طبيعي، ريحته جبارة، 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 هتاكلوه وهتدمنوه. بس لو عجبكم الوصفة بتاعتي طبعًا هتعملوا إيه، هتدعوا لي بدعوة حلوة، محتاجاها أوي. أنا آية فاروق، مع السلامة.